السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. Alors dans cette vidéo on va voir somme et différence de nombres relatifs، الجمع والفرق الأعداد النسبية. بالنسبة لا بروميير اني كوليجيال سواء باركور انترناسيونال او حتى نورمال، راه نفس الدروس اللي كتقراو كيكون مختلف غير اللغة وصافي. الوغ اكزرسيس كالكولي غادي نعطيكم اول حاجه لي ريغل ا ريسبكتي pour calculer la somme et différence de deux nombres relatifs. Alors pour calculer la somme de deux nombres relatifs كنشوف دائما الا كانوا هما عندهم ميم سيني او لا عندهم دي سيني ديفيرون. alors ملي كيكون عندنا ميم سيني يعني الا كان عندنا دو نومبر بوزيتيف او لا دو نومبر نيجاتيف، دائما كنحسبوا لا صوم ديال هذوك لي نومبر وكيكون عندنا نفس الاشاره ديال لي نومبر، يعني المجموع الا كان عندنا دو نومبر بوزيتيف لا صوم غيكون بوزيتيف، عندنا دو نومبر نيجاتيف عندنا لا صوم نيجاتيف. داكوغ دونك غادي نشوفوا مثلا بالنسبه للاعداد الموجبه راكم عارفين لي نومبر بوزيتيف، راكم عارفين يعني عندي مثلا 5.1 زائد 2.3 مثلا هي 7.4، يعني عدد اللي هو موجب بوزيتيف. عندي دو نومبر نيجاتيف بحال هادو، غادي نحسب المجموع ديالهم ولو سيني غادي نحط هذيك لو سيني اللي عندي هنايا. عندي دو نومبر نيجاتيف الوغ لا صوم حتى هو نيجاتيف، وغادي نحسب لا صوم ديال هذوك لي دو نومبر، يعني 37.1 بلس 3.2 غادي تعطينا بيان سور 40.3. داكوغ والموان لان عندنا لا صوم دو دو نومبر نيجاتيف. دابا غادي ندوزو ملي كيكونوا عندنا لي سيني كونترير، يعني عندنا دو نومبر دو سيني كونترير. هنا شنو كنديرو؟ هنا اللي الاغلبيه ديالكم كيلقاو مشكل، ما خصش يكون عندكم هذا المشكل. دائما كنشوف الاشاره ديال اللي عنده لا بلو غروند ديستانس ا زيرو، يعني الابعد من الصفر هو اللي الاشاره ديالو كتخرج لينا في لاصوم، وكنحسب الفرق ما بيناتهم. كنتمنى تكون مفهوم. غادي نشوفوا امثله وغادي تفهموا. كنحسب الفرق ما بين لي نومبر. هنايا مثلا عندي 65.1 بلس موان 15.1، دائما كنحسب لا ديفيرونس. واخا عندي العمليه بلس كنحسب لا ديفيرونس حيت عندنا دو نومبر دو سيني كونترير. الوغ كنحسبوا لا ديفيرونس وكنديروا الاشاره ديال الابعد من الصفر، يعني اللي عنده لا بلو غروند ديستانس ا زيرو. بيان سور عندنا هو هذا دابا اللي في هذه الحاله الابعد من الصفر. الوغ لا صوم غيكون عندنا بوزيتيف، وغنحسب لا ديفيرونس غادي يعطيني 65.1 موان 15.1 غادي تعطيني 50. داكوغ نشوفوا مثال اخر. فوالا عندنا 0.91 بلس 0.29. دونك هنايا غادي نشوفوا اللي عنده لا بلو غروند ديستانس ا زيرو هو هذا الابعد من الصفر. الوغ لا صوم غيكون نيجاتيف، وغنحسبوا لا ديفيرونس ما بين هاد لو نومبر وهاد لو نومبر، يعني كنقص هذا نقص منه هذا غادي يعطيني 0.62. هنا عندي ان نومبر نيجاتيف فوالا، وهنا كذلك عندنا ان نومبر نيجاتيف. كنتمنى دابا يكون مفهوم. غنعاود لكم القاعده. ملي كيكون عندنا دو نومبر عندهم نفس الاشاره، الا كان عندنا دو نومبر بوزيتيف حتى لا صوم غيكون بوزيتيف وكنحسب المجموع ديال داك العددين. الا كان عندنا دو نومبر نيجاتيف حتى لا صوم كيكون نيجاتيف وكنحسب المجموع ديال داك العددين بحال اللي شفنا هنايا، يعني كنحسب المجموع ديال العددين والاشاره راه نفس الاشاره ديال الاعداد نيجاتيف. ملي كيكونوا عندنا دو نومبر دو سيني كونترير، هنا كنشوفوا الاشاره ديال الابعد من الصفر وهي اللي كتكون الاشاره ديال لا صوم، وكنحسبوا لا ديفيرونس ما بين هذوك لي نومبر. كنتمنى يكون واضح. بحال هنايا الابعد من الصفر هو هذا، دونك بوزيتيف الريزولطا غتكون بوزيتيف، وكنحسب لا ديفيرونس يعني هذا غنقص منه هذا وغنحسب. هنا كذلك عندي
دو نومبر دو سيني كونترير، الوغ كنشوف الابعد من الصفر كننزل الاشاره ديالو هنا وكنحسب لا ديفيرونس وكيكون عندي هو النتيجه. دابا غادي ندوزو لا سوستراكسيون ولا لا ديفيرونس ديال لي نومبر غولاتيف. غنعطيكم لا ريغل اللي كنتبعوا دائما في لا سوستراكسيون. كنديرو العدد الاول زائد لوبوزي ديال لو نومبر دوزيام نومبر، داكوغ. le premier nombre plus l'opposé du deuxième nombre، يعني دائما كنجمع هذاك العدد الاول مع المقابل يعني اللي كيكون عنده اشاره عكسيه. مثلا فاش كنقول 2 المقابل ديال 2 هو ناقص 2. مثلا عندي ناقص 3.4 لوبوزي ديال ناقص 3.4 هو 3.4، يعني كيكون نفس العدد باشاره مختلفه، الاشاره العكسيه ديالها. الوغ هنايا القاعده هي هذه، هنايا 12.5 بلس هاد الموان كنرجعها بلس وندير لوبوزي ديال هاد العدد. لوبوزي ديال موان 2.5 هو 2.5. وفوالا هنايا كنرجع نطبق القواعد ديال لا سوم، يعني كيرجع عندي الجمع، داكوغ. دونك هنايا شنو غادي يكون عندي؟ غنجمع هاد العددين سي 15، داكوغ. عندي دو نومبر يعني دو ميم سين، عندنا دو نومبر بوزيتيف. الوغ حسبنا لا سوم المجموع ديالهم والاشاره بطبيعه الحال بوزيتيف. هنايا عندي موان 31 موان 5. دونك قلنا القاعده العدد الاول بلس لوبوزي ديال العدد الثاني، المقابل للعدد الثاني. الوغ هنا زائد هاد ناقص رجعت زائد لوبوزي ديال 5 هو موان 5. شنو رجع عندي هنايا؟ لا سوم دو دو نومبر نيجاتيف. الوغ لا سوم دو دو نومبر نيجاتيف est un nombre négatif. ونحسب المجموع 31 plus 5 c'est 36. نشوفوا اخر اكزامبل. فوالا نطبقوا نفس القاعده، moins 5,2 plus l'opposé de moins 2,1 c'est 2,1. فوالا حصلنا على لا سوم دو دو نومبر دو سيني كونترير، هذا نيجاتيف وهذا بوزيتيف. نقدر ندير بحال هكا قوس وندير بلس بلاش، يعني ملي كتكون عندنا الاشاره الموجبه واخا ما نكتبوهاش، داكوغ. دونك هنايا قلنا عندنا لا سوم دو دو نومبر دو سيني كونترير. الوغ كنشوف شكون هو اللي عنده لا بلو غروند ديستانس ا زيرو، بطبيعه الحال هو هذا. الوغ غادي يكون لا سوم نيجاتيف، وغادي نحسبوا لا ديفيرونس اونتر هاد لي دو نومبر وغادي نلقى 3 بلس 1. الوغ لو ريزولطا ديال هاد العمليه هادي اي موان 3,1. اذا وصلنا لنهايه الفيديو. كنتمنى يكون التمرين واضح بالنسبه لكم ويكون الشرح كذلك واضح. الى عجبكم ما تنسونيش بلي لايك وبارطاجيو القناه مع الاصدقاء ديالكم اللي سعوا من الفائده. الى اللقاء في فيديو مقبل ان شاء الله.